جابر في ايه؟ ابدا، اصل انا كنت على السطح فلمحتك، نزلت جري، قلت يا رب الحقك. يعني عايزه ايه؟ ابدا، كنت عايزه اسالك، يعني السطح ما وحشكش؟ ما تكلمي يا بنت، انت لسانك على ذمه راجل ولا ايه؟ راجل؟ هو اللي انا متجوزاه ده راجل؟ ده شرابه خرج. شرابه خرج؟ انت اللي اخترتيني. ما انت اللي كنت في السجن يا جابر، وابويا فضل يزن عليا لغايه اما وافقت. كنت هعمل ايه يعني؟ عايزة يا صباح؟ عايزك يا اخويا تبلغي بكلمتين، ترسيني على بره، وليك عليا ازن انا على شلاطه لغايه اما يطلق. قلت ايه؟ غوري من وش. غصب عني غصب عني، انما ايه الشياكه دي كلها؟ ايه رايك؟ بصي، حلو كده؟ لايق عليك العز يا اخويا، ولا البهوات بتوع السيما؟ تعالى تعالى حاضر. امي بعكوك فين؟ بعكوك نايم جوه، وامك نزلت تشتري شويه حاجات من السوق وزمانها راجعه. ها، اعمل لك كوبايه شاي ولا اقوم اعمل لك لقمه تاكلها؟ لا ده ولا ده، انا جاي اطمن عليكم. قولي لي ايه الاخبار؟ احنا الحمد لله كويسين، ادينا عايشين شوية. الدنيا تلطش فينا وشوية احنا كمان نلطش فينا. من النهاردة مفيش تلطيش، أخوك جابر إن شاء الله هيعيشكوا أحلى عيشة، بس أنتي قولي يا رب. يا رب. كنت واقفة مع اللي اسمه جابر ده بتتكلمي وبتقولي له إيه يا بت؟ يعني هكون بقول له إيه؟ بسبل له، بسلم عليه. وما لقيتيش غير سيزفت ده اللي تسلمي عليه؟ قصدك إيه يا شلاطة؟ قصدي إن كهن النسوان ده ما يخلش عليا يا أختي، ها؟ انت الزهر مش هتجيبيها لبره يا بنت، ومحتاجه اللي يربيكي. لا والله، مين ده بقى يا حبيبي اللي هيربيني؟ انا اللي هربيكي وهكسر دماغك كمان. ياما ياما يا اخويا، ما ده اللي ناقص ان انت اللي تربيني. ليه يا بنت؟ مش مال عينك ولا ايه؟ ولا انت مملاش عين غير البلطجيه ورد السجون؟ بطل كلام النسوان ده وخليك راجل واسترجل. انا هوريك الرجاله ازاي. كل ده بتقولهولي بعد ما سطرتك، ها؟ بعد سيرتك مع الواد جابر ما كانت على كل لسان في الحاره. اوعك تكسر ايدك، جابر ده ارجل واحد في الحاره. اما انت خسيس وواطي، انت بتتكلم على مين يا حبيبي؟ مين دي يا حبيبي اللي سطرتها؟ ده احنا اللي لميناك من الشارع، اكلناك وشربناك ونيمناك كل على هذا ابويا. سطرت مين يا حبيبي؟ انا اللي واطي يا بنت الواطيه؟ ده انت نهار ابوك النهارده مش فايق. ده انا هربيك يا ولد. كسر ايدك، غرف داهيه. خد يا بنت تعالي هنا، خد يا بنت، افتح يا بنت، افتح يا سفله، بدل ما تكسر الباب معانا فوق. بس يا واطي، ربنا ياخدك ويريحني منك يا شيخ. الله يجازي لك، انا السبب منك لله يا جابر، منك لله.